السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة إيمي كروشيه. النهاردة إن شاء الله هنعمل توكة جميلة بواسطة الوحدات أو الطوق الصغيرة اللي احنا عندنا بتبقى موجودة عندنا متوفرة في البيت. أنا عندي الكم دوت، فأنا إن شاء الله هعمل لكم كذا وحدة من طوق الشعر. طبعا الوحدة بتبقى بسيطة وخفيفة، والغرز اللي فيها غرز خدناها قبل كده في الدروس السابقة. اول حاجه عندنا التوكه ديت هعملها هعمل اول حاجه عقده البدايه زي ما بشتغل كل مره. انا هشتغل بابره 1.75 والقطن اللي هو اليزا كوتن جولد. عملت عقده البدايه زي ما انتم شايفين كده. هاجي من ورا اخدها واعمل غرزه حشو. الاول هثبتها بسلسله، وبعدين هاخد خيطي بالشكل ده واعمل غرزه حشو واطلع من حلقتين، واخد الخيط من تحت كده على اساس ان هو اداريه تحت الشغل بتاعي. الوحده سهله، وان شاء الله تقدري انك انت تنفذيها وتسعدي بيها بنتك، او حتى لو انت استخدمتيها لنفسك بردك هتبقى من انتاج ايديك، من شغل ايديك. كل ما تشتغلي شويه تحاولي انك انت تلمي الغرز بتاعتك كده على اساس ان هي ما تبانش التوكه، ما تبانش من تحت. وحتى لو التوكه بنت هي اصلا حلوه، يعني مش مفيهاش حاجه. غرزة الحشو انا بطلع من حلقة وبطلع من الحلقة التانية. هشتغل بقى كده لغاية لما اوصل لنهاية التوكة. كل ما اشتغل الم شوية بالشكل ده، تشتغلي وتلم عليك وتزم عليك. لغايه لما اجي لنقطه البدايه، اوصل لنقطه البدايه. انا خلاص وصلت للنهايه. هنزل هنا واعمل غرزه منزلقه، وارتفع 1 2 3، وبعدين ارتفع كمان 1 2. تمام. وبعدين هسيب اول غرزه وادخل في التانية واعمل عمود بلف، وبعدين اعمل 2 سلسله واسيب الغرزه اللي بعدها على طول وادخل في اللي بعديها واعمل عمود بلف، واعمل 2 سلسله واسيب اللي بعدها وادخل في اللي بعديها واعمل 2 سلسله، وبعدين اسيب الغرزه دي وادخل في اللي بعديها واعمل عمود بلف، واكرر بقى لغايه ما اوصل للنهايه. اسيب دي وادخل في اللي بعدها واعمل عمود بلف، 2 سلسله واسيب دي وانزل في اللي بعدها. التوكه سهله جدا، عاملها سهله، وان شاء الله تستمتعي بمشاهده الفيديو وتقدري انك انت تنفذي الوحده. لو حد احتاج اي حاجه ممكن يكلمني في التعليقات، وانا ان شاء الله اتواصل معاه. اكمل كده بقى لغايه ما اوصل لنقطه البدايه. وبعد ما وصلت لنقطه النهايه هاخد 2 سلسله، وبعدين هعد 1 2 3، وهنزل هنا وهعمل غرزة منزلقة.
واخد غرزة سلسلة واحدة وارتفع. وبعدين هعمل بقى الياسمينة بتاعتي. هعمل ايه؟ اول حاجة هنزل اخد اول لفة، هعمل غرزة بف، تانية، تالتة، وهسحب خيطي كلهم. خدوا بالكم انا بمسك الخيط دوت عشان انا بعمل فيه بعد كده غرزة ايه، حشو. مسكته بالشكل ده وهدخل فيه وهخرج واعمل غرزة ايه، حشو، وهاخد فوقيه سلسلة. وبعدين هرتفع واعمل غرزة بف تانية. ارتفعت مرة وهرتفع تاني مرة وهرتفع تالت مرة وبعدين هخرج منهم كلهم مرة واحدة وهدخل هنا واعمل غرزة حشو وبعدين اعمل غرزة سلسلة. وبعدين هرتفع تاني واخد مرة والتانية والتالتة، بس مش هخرج منهم، هيبقوا معايا على ايه، على ابرة الكروشيه. وهاجي هنا هرتفع مرة والتانية والتالت مرة، ومش هسحب ايه الخيط بتاعي، خليه زي ما هو. هاجي في الفراغ الاتنين سلسلة ده وهدخل فيه واعمل باف تاني، واحد، اتنين، تلاتة. الفتلة معايا هي انا شغالة بيها، خليها في ايدي كده وهسحب كله مرة واحدة. وبعدين هاجي هنا واخدها بالشكل ده واخدها كده. وبعدين هعمل غرزة سلسلة واخد كمان غرزة كمان. هعمل باف تاني، هنزل هنا مرة وارتفع وبعدين انزل تاني مرة، تالت مرة، واخرج منهم كلهم مرة واحدة. وبعدين اخد غرزة السلسلة وارتفع واعمل باف تاني، ادي واحد، اتنين، تلاتة، بس مش هخرج بقى، مش هخرج الخيط بتاعي، خليه زي ما هو. وهاجي هنا وهعمل باف تاني، اتنين، تلاتة، وهخليه بردك ايه معايا على ابرة الكروشيه. انا كنت هنا باخد في الفراغ بتاع الاتنين سلسلة، انا في بين كل عمود وعمود فيه غرزة سلسلة، هنزل فيها بالغرزة السلسلة دي وهعمل غرزة بف مرة والتانية والتالتة. وبعدين هسحب خيطي كله مرة واحدة وهدخل هنا هعمل حشو سلسلة وارتفع وايه واكرر، يبقى معايا بالشكل ده. نكمل الياسمينة بتاعتي.
ادي 1 2 3 وارتفع 1 2 3. وبعدين مش هكمل، مش هاخدهم مرة واحدة، خليهم معايا وهنزل هنا واخد مرة والتانية والتالتة، مش هسحبهم بردك. هاجي في غرزة السلسلة اللي بين الفراغين وهشتغل فيها، هسحب مرة والتانية والتالتة، وبعدين هسحبهم كلهم مرة واحدة، وهاجي هنا واعمل غرزة حشو واعمل ايه سلسلة وارتفع واعمل اكرر غرزة بف. ادي 1 2 3 واخلصها وارتفع سلسلة. بقت معايا بالشكل ده ونكمل مع بعض. هعمل واحدة كمان كده، اخدت 2، اعمل كمان مرة يبقى معايا 3، وبعدين مش هسحبهم، هخليهم مع الابرة، وهاجي في النص هنا واخد مرة التانية التالتة ومش هخلصها. هاجي بردك في المسافة اللي بين العمودين هنا وهعمل 1 2 3، وبعدين هسحبهم كلهم مرة واحدة واجي هنا واعمل غرزة ايه حشو وارتفع سلسلة هنا. يبقى انا كده معايا 1 2 3، اعمل كمان ايه واحدة كمان، ارتفع مرة التانية والتالتة، وبعدين ارتفع اعمل كمان غرزة كمان 1 2 3، واجي في المنتصف هنا ادي مرة 2 3، هاجي في المسافة اللي بين هنا اهو العمودين وهرتفع مرة 2 3، وبعدين هخرج منهم كلهم مرة واحدة وهاجي هنا كده واعمل ايه غرزة حشو وبعدين اخد غرزة سلسلة. بقت عندي بالشكل ده. ايه رأيكم بقى في غرزة الياسمين الجميلة دي؟ انا لسه هلفها ايه بالشكل ده، هتبقى تلف معايا بالشكل ده. سهلة جدا وان شاء الله تقدري انك انت تنفذيها. هرتفع مرة وبعدين التانية
وبعدين التالتة، واخرج خيطي منهم كلهم واعمل غرزة حشو واعمل ايه سلسلة. اعمل واحدة كمان، 2 3، وبعدين ما اخرجش منهم، اخليها زي ما هي كده، وادخل هنا واعمل باف تاني مرة، 2 3، وبردك ما اخرجش منهم. انا كده خلاص خلصت ايه الورد الياسمينة بتاعتي اللي هي تبقى اللفة بتاعت التوكة. هعمل 1 2 3 4. الجديدة بقى مش هاخدها من هنا، هتاخد من هنا. احنا كنا ايه في اول مرة اخدناها في الفراغ بتاع الاتنين سلسلة، اشتغلناهم هنا. هنشتغل في اللي بعديها الفراغ ده، وهعمل 1 2 3، وهخرج منهم كلهم مرة واحدة، وهعمل غرزة حشو وازود غرزة ايه سلسلة. انا الادوار اللي جاية الاربع ادوار اللي جايين هيبقوا على الاتنين فراغ الاتنين سلسلة اللي فوق. هرتفع وهعمل غرزة باف، ادي 1 2 3، واعمل غرزة حشو وبعدين اعمل سلسلة وارتفع واعمل غرزة باف، ادي مرة 2 3، مش هخلصها خليها معايا، وهاجي في النص هنا وادخل واعمل غرزة باف تانية 3، خليهم بردك معايا. وبعدين احنا قلنا هنشتغل على ايه على الاتنين سلسلة اللي فوق. خدنا هنا هندخل في اللي جنبيها، ادي 1 2 3، ادي 1 2 7 ايه 7 حلقات على ابرة الكروشيه. وبعدين هسحبهم كلهم مرة واحدة وادخل هنا واعمل غرزة حشو وبعدين اعمل سلسلة. نكرر 1 2 3، واعمل غرزة حشو واعمل سلسلة وبعدين ارتفع واعمل باف تاني 1 2 3، واخليهم على ايه على ابرة الكروشيه، وهاجي في النص هنا وارتفع مرة والتانية والتالتة وخليهم بردك مع الابرة. وبعدين هاجي هنا وادي مرة 2 3، وبعدين هخرج منهم كلهم مرة واحدة واجي
واعمل غرزة حشو وبعدين غرزة ايه سلسلة. يبقى انا كده معايا 1 2 3. فاضل واحدة كمان، هرتفع مرة، تانية، تالتة، وبعدين اطلع منهم مرة واحدة واعمل غرزة حشو وارتفع سلسلة واعمل باف تاني، 1 2 3 وادي 1 2 3 وبعدين اجي هنا واعمل 1 2 3 وبعدين اسحبهم كلهم مرة واحدة واجي هنا وادخل واعمل غرزة ايه حشو وبعدين اعمل سلسلة. بقت معايا بالشكل ده. اكمل، وكل ما هكمل كل ما هتظهر ايه معاكم. كده معايا 1 2 3 4. بعد كده هنشتغل على فراغ السلسلة اللي بين الاتنين عمود. ادي 1 2 3 اعمل غرزة حشو سلسلة هرتفع مرة وبعدين التانية التالتة. هيبقى معايا على ايه ابرة الكروشيه وبعدين هاجي هنا وارتفع مرة 2 3. انا هنا اشتغلت كام واحدة 1 2 3 4. المرة دي بقى هشتغل في الغرزة السلسلة اللي بين الاتنين عمود. الغرزة السلسلة اللي بين الاتنين ايه عمود. اخر غرزة كانت ديت، يبقى انا هشتغل في دي. هلف خيطي وانزل، شايفين فين هنا اهو. تمام بالشكل ده. وهسحب خيطي مرة وبعدين هسحب خيطي كمان مرة واسحب خيطي كمان مرة. يبقى كده كام مرة 3 مرات. وبعدين هسحب خيطي كله مرة واحدة. تمام وادخل هنا واعمل غرزة ايه حشو وبعدين اخد غرزة سلسلة وارتفع واكرر. هدخل هنا مرة 2 3 واخرج منهم كلهم مرة واحدة واعمل غرزة حشو وسلسلة. ارتفع تاني وادخل مرة التانية والتالتة وبعدين اجي هنا على اللولية التانية اشتغل مرة 2 3. وزي ما اتفقنا احنا هنشتغل على ايه على السلسلة اللي في وسط الاتنين عمود. هاجي هنا كده وهقول 1 2 3 وبعدين هخرج منهم كلهم ايه مرة واحدة وهدخل هنا وهعمل غرزة حشو
وبعدين هعمل سلسلة. هشتغل باف تاني، ارتفع مرة وبعدين التانية، التالتة، وبعدين اخلصها واجي هنا واعمل غرزة حشو وبعدين غرزة سلسلة، وبعدين ارتفع تاني واعمل غرزة باف وارتفع مع 1 2 3 وما خلصتهمش اللي هم معايا، وانزل على نص الياسمينة التانية وادي 1 2 3 تمام، وهاجي هنا في غرزة السلسلة اللي بين 2 عمود واعمل البف 2 3 وبعدين اخرج منهم كلهم مرة واحدة، واجي هنا واعمل غرزة حشو واعمل غرزة سلسلة. يبقى كده اشتغلت كام بقى؟ ادي 1 2 3 نشتغل كمان واحدة، ادي 1 2 3 واخرج منهم كلهم مرة واحدة واعمل غرزة حشو وارتفع مرة 2 3 واجي هنا اعمل 1 2 3 1 2 3 يبقى دي ايه بين الاتنين عمود 1 2 3 واخرج منهم كلهم مرة واحدة واعمل غرزة حشو وسلسلة، وبعدين هبتدي بقى اكرر ارتفعت مرة والتانية والتالتة واحد 2 3 واجي هنا وادخل مرة 2 3 انا كده عندي كام بقى واحدة 1 2 3 4 فدي هعملها ازاي؟ هاجي على هنا كده فاكرين الفراغ اللي اشتغلنا فيه ده، هاجي في الفراغ الاتنين سلسلة بردك وهعمل ايه 3 لفات وهخرج منهم مرة واحدة وهدخل هنا هعمل غرزة حشو وعليها غرزة ايه سلسلة، هتبقى بالمنظر ده. نكمل بقى للنهاية. هي شكلها جميل جدا زي شغل الياسمين كده. نكمل ونوصل لنقطة البداية ونشوف هتبقى شكلها ايه في النهاية.
وده الشكل النهائي لتوكة، انا هسميها توكة الياسمين بقى. شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ شكلها جميل جدا. عاملاها لبناتي بقى في العيد. كل سنة وانتم طيبين. واللي تحب النهاردة ممكن تجيب الخيط وتشتغل. يلا على بركة الله. انا هخلص اخر واحدة، هوريكم تقفيلتها ازاي. باجي هنا واخرج بمنزلقة، واخد سلسلة واقص خيطي، وبعدين ابدل الخيط. هجيب الخيط بتاعي وهعمل عقدة البداية، هبتدي منين؟ ابتدي من اي مكان هدخل وهعمل سلسلة، وبعدين هرتفع 1 2 3 4 5، وهاجي هنا واعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل 1 2 3 4 5، وانزل بالفستانة هنا وسط الياسمينة واعمل غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 4 5، وهاجي هنا وانزل واعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5، اعمل غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 5، واعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5، واحد اتنين تلاتة أربعة 5، بقت بالشكل ده. ألفها بقى كلها وأوصل لنقطة البداية. وأنا كده وصلت بقى للشكل النهائي بتاع توكة الياسمين. هاجي هنا وهعمل غرزة حشو، وبعدين ارتفع 1 2 3 4 5، واجي عند نقطة البداية اللي انا اشتغلتها وانزل واعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل غرزة سلسلة واخرج بخيطي. وده الشكل النهائي بتاعها. ايه رأيكم بقى؟ هي شغلها زي ما انتوا شفتوا كده، شغلها سهل جدا، وارجو ان هي تكون نالت اعجابك. ولو عجبتك بقى دعميني باللايك والشير، تسعديني بتعليقك، وبتسعديني باشتراكك في القناة.
وان شاء الله نتقابل في عمل اخر، وكل سنه وانتم طيبين. انا قلت بس اسعدكم بان انا اعمل لكم الوحده ديت. اللي عايزه تعملها لنفسها في العيد تعملها، اللي عايزه تعملها لبنوتتها تعملها. انا هسميها توكة الياسمين، ان هي عامله زي زهره الياسمين كده. ان شاء الله نكمل بقيه التوك ونلتقي بكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.